شاكلها هاي شلونها؟ كلها ب 2000، بس ب 2000 دينار تاخذ كل لحم، لسان، او لفه مخ، او دجاج، واخيرا الكبده، بس ب 2000 دينار تختار اللي يعجبك. حبوي حلو، دجاج مخ شوية، هاي مخ شوية، حلو. هسه شنو؟ هذا لسان طبعا، مو هذا لسان، هذا لسان، هذا لسان، هذا دجاج. فاهيتا خلي، حلو ما شاء الله. حكيت 200 دينار. هاي الكبده، بس اللحم شوية خلي المعدة هلي. حلو. هاي هالشي الماي، عايش ايدك يا ورد. هاي كلها ب 2000 دينار. هاي راح اطقها يا عيني يا علي يابا. عنوانهم ابد ما يتيه، سادين الغدير، باتت ابو حيدر، مقابيلهم هو هذا يا اللي هو اهلنا الاكلات السريعة. هنا راح تحصلون الاكل اهل اربيل او جوهره اربيل كله يمهم. مليون عافية.